احنا au moins نشوفوها 20 minutes يا سيدي. على الاقل. هذيك يعمروك يا سيدي. أو عليهم. لا لا محمد، شفيتك لعبنا الجزائر مع l'équipe nationale تاعنا مع المغرب في المغرب à l'époque، ربحناهم بخمسة لتم. شفيت في ماشي les mêmes joueurs. إيه نعم، مش les mêmes joueurs، ماشي les mêmes joueurs. حبيت نقول لك la motivation في la salle de réunion، في la salle de réunion، الدولة الجزائرية اللي كانت تخص غير رئيس الجمهورية هذاك الوقت كاع باش موتيفاونا، دخلنا لتما c'est une autre paire de ربحتوهم aller-retour على 5-1. قول لي c'est pas les mêmes joueurs، d'accord، mais motivation. لا، ما motivation تدخل تلعب على القميص، تلعب على الجزائر وتلعب على نفس اسمك انت كلاعب. motivation وين تعطي لك يعني شحنه positive، وكاين وين ما تنجمش. ممكن ça dépend كاش ياخذوها. كيفاش ياخذوها هذه، oui. نعم، كان يلعبوا ضد فريق اللي يلعب كره القدم نظيفه. نظيفه، نعم. ما كاش ماهوش فريق اندفاع بدني ولا يلعب كره نظيفه، صح. فريق بركان. يلعب كره. يلعب كره نظيفه، يعرف كيفاش يخرج بالكره. طريقه اللعب شتو كيفاش، خاصة الكرات العموديه. شوف remarquer كيفاش الاهداف كيفاش تسجلوا، خاصة الهدف. ولكن كاين اهداف عبارة عن هدايا قدمت. Les défenseurs هذيك تاع quatrième but عطالو الكره. بصح. يعني ال 14 ثانيه، احنا لو رحنا احنا اسمه ما نسجلش عليا في 14 ثانيه. على الاقل كما قال لك تحكم شويه. والله غير صارف. كره قدم انا نشوفوا 30 ثانية يسجلوا اهداف، mais كيفاش يتسجلوا الهدف، كيفاش الطريقة اللي تسجل بها الهدف. صارف un joueur contre-attaque ولا démarrage direct اللي يلعبوا longue passe ولا كذا، يخرج l'attaquant وحده يماركي، non. بصح كيفاش تماركي ال premier but؟ لهذا شغل تزعف شوية تضيق لك، parce que كي نجيو نشوفوا اليوم تقول لي خويا اليوم سياسي يمثل الجزائر، même اللاعبين يمثلوا روحهم. شغل المباراة باش يدخلوا بها للتاريخ ليك نتايا، ما تلعبليش ليا. من بعد لعب الغاشي تاعك، لعب البلد، لعب الطاقم الفني ديالك. لهذا ما الحظوظ ديالو ضئيلة في لقاء العوده. واضح. غير ولا صارت كما نقولوا مفاجاة كبيرة من العيار الثقيل.